السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكتاني را أكتانو برا. نمني أكتاو أبو تو يرد بيكنتاني تا أكن جرمني نمو أكتاو أمنوس كمنا أكتانوس كمنا ولي في معلمنا. يرو أما كان كيسا مي أتوكو من التدريب يعني أكمل تنجرو فين جتون. أكمل تنكره ساجرة أيها العلماء كيستي علماء فان والروابر ساجرتن. أنا نمي ونارجع دمال فادا وأنا برسيسي فجأة فدي كان الرام ممتكون هم تاجرة هم ممتكون تن منادي ماجرة بركة ناقول تاجرة جتون كل إسبريدات ولا ما نقدر يالك يستاجم يا أخي كراهجرة شو ماله نمني قرين مالي فك كراهجرو ليه بيكوس سلا بيك إيجار سلا بيك هني كناني كراني بكم سنة كيف فتو سلا المهم وان جتور بعد إماموتا تقولين أمساتو جبابلو تكون إماموتا كم هي إماموتا إمام ماني في داعي يوكاني مون مللبي هاساغاري نمتاسا مجتون ولتنا مانكنم إمام ما أولا قامة تاسا قباك ما بيكم أولا قامة تاسانتين إمامته ممكن سنين ملا قرو هندي إمامته يداف هندي ربين بيكو هندي إمامته يداف إماما مسجدك سنين سفر مسلم من سفر إسلام من أركان الدنيا إسلام من تشيلي وراغواي مال مكاسا لما بيجي لفاده بوا أمريكا إرجع الكبرني هم نفهم كنا مادغاسكار قوت هم إسا قوت إسلام من كان الدنيا قوت وتملي إسلام من سكندته كون سفر مسبتي مسجده كون إنسان سفر يروى إمتنو مسجده كيسان كفتي مال ما ساكي سكابتني وإمتني يجي تشوف ما فن إسين شيء بانجرو مونا يادي شيء فتاجر واو في أبار ما تتمتا واو في أبار ما يادي شيء فتا إلا يوسين هاساول لالتني أنا تومي دما يوكاني مو هاسان كيسان بكاسين ترجعوا أبر بدن سنة يويني ناد هودي أنا تومي دما أنا تويو إجر هاسان كو يروهون دتا عمريو كتوتا يرو زبانون دجرات أكدوري سنة الليل فتورا بميو كاري لفتيا سامي بدانجو هنجرات أجر كناف اللي لفو يرونا متواهم تنون أكب أوراني يوكاني تكاي بيتشانا ما تيجي أمفورا أك إسلامني أسلوبا قبوما كناف إمام مالي في دعاتني أدى أيها الدعاة مي دعاتني مالي بنا نوغري رابا ودد يروم ما كان كيسا دعاتها مو مرتوف تسيدو لكو في التتمالي فبدو عني أفانو مهمدان أفانو من أنو أددا كيساتين بحر دعاتني مالي دعاتني إني سلام ملتشو قبل وقت دعاتني هم ملتشو قمني سلام قبل سلام جب دعاتني دي ملتشو قبل سلام قالوا وري ملتشو هاكا قولة مالي بأكفامي ما تورة تكيل فتح إلى مي إماموتا دعاة ميك أنا نبابت يا ور مسجد الإماماتات جماعة هم وناس